السلام عليكم مشاهدين ماما، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا دايما مزيانين وبخير. هانتوما وجدنا فطور هي العائلة خصها تهضر المشاهدين معاكم. ديال عزيزه، لاباس بخير، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. اليوم ثاني نهار من رمضان، كما كتشوفوا هي الطابله ديالنا، عندنا بيتزا اللي عندنا معكم البارح، هانتوما عندنا الحريره. وهنا عندنا بطبوط. اليوم الا بغيتو تشاركوكم الطريقة كتبوا لنا في التعليقات وغادي نشاركوا لكم. وعندنا هنايا الحريره، المرتديلا، الشباكيه، التمر، الرغايف معمرين، الخبيزات ديال الدار والبيض وداك الشيء. عملنا الا بغيتو نشاركوا معاكم، هنا كما الطريقة. كتشوفوا العصير ديال ما ديوش على هاد البيتزا، العائلة ضختي وصافي جات روناتها. وانتم معانا، هانتوما العصير ما نقولكمش شحال كيجي مزيون، كتعملوا واحد الاختي يا سلام، باش نقول لكم. وانتم الحريره، حركني حركني ديك الحريره. شوفوا. هانتوما المشاهدين، شوف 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 على الحريره، شوف. تتحمق تتشعل بالبريو، يا سلام، خصني غير فوقاش نجي وناكل. وهادو الرغايف معمرين. ايوا انتم قبلوا علينا، كنتمناو يعجبكم الفيديو، ما تنساوش اللايك، اشتراك، زيد شنو اخر، وترجعوا لكم اي جديد باش دائما تتفوا نحطوا الفيديو الفيديوهات ديالنا تجيو تشوفوه. صافي، شكرا، ما تنساوش اللايك، صحة فطوركم. وانتم هنايا عملنا الحريره، كنوريكم عرفتي جات كتحمق. شوفوا شوفوا هنا، عرفتي ما شهيتكم فيها والله. الا بغيتو ديك الساعة نشارك معكم الحريره كيفاش كنعدلوها، عرفتي كتجي كتحمق ما تشبعش منا والله. هذيك الساعة قولوا لي في التعاليق شكون اللي كتعجب له الحريره في رمضان، كيشربوا بزاف. يا صراحة الله الحريره كتجي مزيونه في رمضان، اما من غير رمضان سبحان الله كل حاجة كتجي في وقتها. والله الا هنايا نشارك معكم، درت بسطيله نتوما ونوريها لكم الا بغيتو ديك الساعة حتى هي نديكم، يعني نشارك معكم ان شاء الله يا ربي المقادير ديالها. عرفتي جات غزاله، ما نقولكمش كيفاش جات من الداخل، والله جات كتحمق. نتوما جات لي واخا جات لي شويش محمرة، انا كندوركم في التوصيل باش تشوفوا. هنايا ما عنديش الضو نهاريش بزاف، مسكينه شحال فردية مع كنتمنى يعني تكون كتبان لكم. ونزوقها دابا، نتوما زوقتها لكم بالسكر كلاصي وشنو اسمه القرفه، وكان عندي بريوات وعملتهم بريوات دلا وزوقتهم هايدا. المهم راه جات مزيونه الصراحة من الداخل، جات واعرة ما تشبعش منها، الحشوه ديالها جات واعرة، عرفتي شنو نقول لكم. انا اللي قلت.